السلام عليكم الخوت. ان شاء الله غادي نبداو اول حصه ديالنا في الفورماسيون دو الروبو. اوتو ديسك روبو ستركتورال اناليتيك. ان شاء الله غادي نبداو هاد الحصه، غادي نتعرفوا كيفاش نفيرايو انبوتر. كومونس. خدامين بالروبو 2014. الخوت كيف ما كتشوفوا هنا عندنا، الا كان عندك شي بروجي كدير اوفغيغ بروجي. مثلا كنتي مديسيني شي بروجي كدير اوفغيغ بروجي. مثلا الا بدير واحد نوفو بروجي كدير نوفو بروجي. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا conception des armatures d'éléments béton armé, conception d'un bâtiment, étude d'une section, étude d'une coque. نديرو افونسي كيف ما كتشوفوا هنا étude d'un tri spatial، هنا étude d'un tri plan، هنا étude d'un poutrique plan. كيف ما كتشوفوا هنا étude d'une plaque. هنا étude دي assemblage. قلنا بليزيوغ شوز. هنا ان شاء الله بهاد الحصه غادي نهتمو، حنا الهدف ديالنا هو اننا نفيرايو انبوتر. غادي نكليكيو هنا كونسيبسيون دي زارماتير ديليمون بيضون ارمي. كيف ما كتشوفوا الواجهه ديال لوطوكاد كومسا. هنا حنا غادي نمشيو اول حاجه، غادي نمشيو هنا للاوتيل، غادي نمشيو لريفيرونس طاش، غادي نفيريفيو هاد لي زيليمون. هنا عندنا لينيتي اي فورما، نحاولوا نشوفوا ديمونسيون بالنسبه هنا. لا بتبدل شي يونيتي ولا تبدل على حساب لينيتي باش باغي تخدم. هنا لا فورس، هنا خدامين بكيلو نيوتن. المومون الكيلو نيوتن فوا المتر. الكونترانت الميغا نيوتن سير متر كاري. بالنسبه لا بتبدل هاد اليونيتي كتبدلها من هنا. كدير لينيتي باش باغي تخدم وكتكمل. بالنسبه هنا بالنسبه للماتيريو اما فرونس على حساب. بالنسبه للاسي تختار لاسي ديالك، البيطون كذلك. المهم بالنسبه للكتالوج هادشي سي با امبورطون. بالنسبه للنورم دو كونسيبسيون بالنسبه لي شارج، بالنسبه لشارج سيسميك خدامين بالريغلومون باراسيسميك ديال 2011. هادشي نخليه كما هو. بالنسبه لاناليز ستركتورير نخليوها كومسا. بارامتر دو ترافاي ميراج. هنا عندنا لي دو نورم كيف ما كتشوفوا هنا. ابخي نديرو اوكي. كذلك عندنا هنا ممكن نمشيو للريفيرونس، لا بينا نبدلو لا لونغ. ابخي اوكي. مانتنون غادي ناجوتيو البوتر ديالنا اللي غندير، غادي نحاولوا نلقاو ليها الفيراياج. يا اما كنمشيو هنا كنمشيو لإليمون بيطون ارمي وكنديرو نوفو وكنلونسيو البوتر ديالنا، ولا كنلونسيوها من هنا ديريكتومون من هنا كنديرو نوفي البوتر. غادي نمشيو هنا بيطون ارمي، نمشيو إليمون بيطون ارمي نديرو نوفو ابخي نلونسيو البوتر ديالنا. الخوت كيف ما كتشوفوا ابخي نديرو كومسا. ابخي نهزو هاد
سميتو نجيبوه هنا. دونك كيف ما كتشوفوا الخوت هذه هي البوتر ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا هنا في اللونغور ديالها 3.5 متر. وبالنسبه لهاد لي بوطو، هاد لي طرافي ديال البوطو، بالنسبه لهاد لي بوطو هنا فيهم هذا هاد البوطو فيه 0.2 وهذا فيه 0.2. دونك نحاولوا نشونجيوهم. دونك غادي نمشيو هنا. بالنسبه نحاولوا ندخلوا لي ديمونسيون ديال البوتر ديالنا. بالنسبه للبي نحاولوا نديرو فيها بالنسبه لا لارجور، نحاول لا لارجور نديرو فيه 30 ولا نديرو 20. لا هوتور نديرو فيه، دونك هنا نحاولو نديرو 30، هنا نديرو 40. ابخي نديرو ابليكي. دونك كيف ما كتشوفوا ها هي 30 فوا 40. دابا غادي نمشيو لي طرافي ديالنا. كيف ما كتشوفوا لونغور دو لا في، يعني اللونغور ديال هاد البوتر بليس هاد لي زابوي، كاين هاد لابوي الاول وهاد لابوي الثاني هو 3.90. نمشيو للطرافي دابا. لي طرافي ديالنا بالنسبه للونغور دابوي، لونغور ابوي غوش، يعني هاد لابوي غوش نحاولوا نحاولوا ندخلوا اول حاجه هي لونغور ديال البوتر ديالنا، نحاولوا نديرو فيها 4 متر. ابخي نديرو ابليكي. كيف ما كتشوفوا ها هي البوتر فيها 4. بالنسبه لهاد لارجو ديال هاد لي زابوي نحاولوا الا بينا نبدلوه. مثلا هنا نديرو 0.25 وهنا نديرو 0.25. ابخي نديرو وهاد سميتو هاد التيب ديال لي زابوي، يا اما اونكاستري ولا غريسون ولا روتيل. نديرو روتيل، نديرو هنا روتيل عاوتاني. بالنسبه واش الماسونيري ولا بيطون نخليو بيطون. ابخي نديرو ابليكي. دونك كيف ما كتشوفوا حنا خدينا اللونغور ديال البوتر ديالنا هو 4، ولكن ملي كنجيو هنا كنشوفوا لونغور دو لا في كنلقاو 4.5. هذيك 5 ديال هاد لي زابوي. حنا دابا عندنا هنا 4 نزيدو عليها 0.25 و 0.25 هي 4.5. دونك كيف ما كتشوفوا هنا بالنسبه كنمشيو هنا الا بغينا نزيدو دي طرافي كنزيدوهم من هنا. الا بغينا نزيدو شي كونسول كنزيدوهم هنا. مثلا بغينا ناجوتيو واحد الكونسول ادروات كنديرو كومسا. ها هو الكونسول كيف ما كتشوفوا ديالنا. هاد الكونسول الا بغينا نغيروا ليه لي ديمونسيون ديالو، مثلا نجيو هنا نسميوه كونسول، نجيو هنا مثلا نديرو لوريجين ديالو نخليه كومسا، ليكستريميتي كومسا. نجيو هنا نبدلو لي ديمونسيون ديالو، مثلا نديرو نخليو 30، و لاوتور ديالو نحاولو نديرو ليه 85. ابخي نديرو ابليكي. كيف ما كتشوفوا هو 30 فوا 85. دونك نحاولو ابخي نمشيو هنا مثلا الا بغينا نحيدو بينا نشونجيو الديريكسيون ديالو، نمشيو هنا ونديرو شونجي ديريكسيون. ها هو كما كتشوفوا بغينا نردوه ادروات نديرو شونجي ديريكسيون. بالنسبه الا بينا ناجوتيو دي طرافي بين هاد اجوتيو دي طرافي دي زوطخ طرافي، نديرو اجوتي طرافي، نديرو اجوتي طرافي، اجوتي طرافي. كيف ما كتشوفوا ها هما لي طرافي كيتاجوتاو لينا. دونك بينا نحيدوهم نديرو سيبريمي طرافي، سيبريمي طرافي. نديرو هذا سيبريمي طرافي، نديرو هذا سيبريمي طرافي. دونك كيف ما كتشوفوا نحاولوا هاد الكونسول نحيدوه.
نديرو ابليكي، نمشيو هنا نومبر دو طرافي، كونسول نديرو ابليكي، كتشوفو الخوت ها هو الكونسول ديالنا، نحاولو نساقادوه، نديرو ابليكي، ها هو دابا رجع كي كان. دونك ابخي دابا ما درنا البوتر ديالنا 30 فوا 40 ودرنا الكونسول ديالنا 30 فوا 45. ابخي نديرو نحيدو نخليو هادي ونمشيو هنا، نمشيو للبوتر ديالنا، نمشيو ارماتير تيب باش نحددو تيب ديال لي زارماتير، نسيليكسيونيو هادي كومسا ونمشيو هنا ارماتير تيب، نديرو ابليكي هنا، نمشيو هنا الخوت هنا بارامتر دو نيفو. بالنسبه للتيب دو فيسيغاسيون كاينه فيسيغاسيون بو بريجوديسيابل، نحاولو نديرو فيسيغاسيون بريجوديسيابل. بالنسبه الميليو واش اغريسيف ولا نون اغريسيف. بالنسبه للتونور اون فو نخليوها زيرو، ابخي نديرو اوكي. دابا الخوت غادي نمشيو نديرو ديسبوزيسيون دو فيراياج. بالنسبه للخوت الفيراياج يا اما باغ طرافي ولا باغ فيل، اما نشوازيو باغ طرافي و باغ فيل. وبالنسبه للغوبريز دو بيطوناج يا اما نديرو وي ولا نو ولا اوتو، نخليوها اوتو سي ميو. بالنسبه لي بار دروا لونغور ماكسيمال. بالنسبه هنا عندنا ديامتر مينيمال، اشنو نحاولو نديرو ديامتر مينيمال ديالنا نديروه 12. بالنسبه هنا عندنا لي زارماتير انفيريور كيف ما كتشوفوا. بالنسبه هنا كيف ما كتشوفوا لي زارماتير سوبيريور ممكن اننا نموديفيه، وهذا الشيء على حساب كل واحد واش عندك في لي دوني. بالنسبه لي زارماتير ترانسفيرسو كيف ما كتشوفوا ما كومسا ولا كومسا ولا كومسا، كيف ما كتشوفوا ان اللون كيتغير. دونك بالنسبه للفيراياج ديال لي زابوي تخليه كومسا. دونك بالنسبه لهاد الاو الا بغينا نشونجيوها على حساب نخليوها اوتو، هاد او كيف ما كتشوفوا. بالنسبه لي زاسي سيكوندير نخليو داكشي كيما هو، ابخي نديرو اوكي. مانتنو غادي نمشيو دابا ديفينير دي شارج. غادي نحاولو نديرو لي شارج، مثلا لي شارج واش بغينا نديروهم في الطرافي. عندنا دو طرافي دابا، عندنا الطرافي اللي فيه البوتر والطرافي اللي فيه الكونسول. غادي نخليو غير الطرافي الاول ونديرو لا شارج، مثلا نديرو شارج بيرمانونت نديرو فيها 2.5. ابخي نديرو اجوتي، نديرو لا شارج 2 هي لا شارج ديكسبلوطاسيون نديرو فيها، حنا خدامين بالكيلو نيوتن، نديرو فيها 6 كيلو نيوتن، نديرو فيها 5. ابخي نديرو اوكي. ممكن اننا الا بينا نزيدو شي شارج كونسونطري ولا سيرفاسيك ولا لينيير، نديرو واحد الشارج اللي هي كونسونطري، نحاولو نديروها او ميليو، مثلا نديرو فيها 1.5 كيلو نيوتن. بالنسبه للاكس الاول من الطرافي الاول حتى لا فورس غنديرو 2. دابا لا بوتر عندنا فيها 4 دونك غادي نديرو 2 باش تجينا في الميليو او ميليو. غنديرو عاوتاني هنا 2 يعني من لا فورس حتى لابوي الاخر. دونك ابخي نديرو اجوتي. ابخي نسدو هاد الفونيتر كومسا. بالنسبه لا بغينا نعرفو لي شارج اللي درنا ديالنا غادي نمشيو هنا بيطون ارمي ونديرو اليمون بيطون ارمي ونديرو طابلو شارجمون.
بالنسبة هادو هما لي شارج اللي عندنا جي ان و جي دو وعندنا تي ان. هادي ليكسبلوطاسيون، هادي شارج بيرمانونت، الاخرى حتى هي هذاك البوا بروبر. هاد جي ان البوا بروبر ديال لا بوتر. بالنسبة عندنا شارج كونسونطري بيرمانونت كيف ما كتشوفوا ها هي. ابخي نسدو هادشي كوم سا. دونك ابخي ما سالينا من هنا دابا غادي نمشيو لخوت الكالكيل. دابا غنمشيو هنا نديرو كالكيلي، نديرو هاد جينيري لي ديسان بور لي زيليمون كالكيلي، نديرو ابخي نديرو كالكيلي، نديرو اوكي. قالك l'effort axial sera négligé lors du calcul. نديرو اوكي. هذيك تنعاودو نرجعو نصايبوها. كيف ما كتشوفوا الخوت هذا هو البلون ديالنا، بلون ديكزيكسيون. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا لا كوب ا، هنا عندنا لا كوب بي بي، هنا هادو هما لي شابو ديالنا، هنا عندنا كيف ما كتشوفوا هنا لي زارماتير، هنا عندنا لي تيب ديال لي زارماتير كود فورم. دونك كيف ما كتشوفوا ابري باش نطبعوا هذا كنمشيو هنا وكنديرو بنا اونغوجيستريوه باش في الفورما باش نحلوه في لوطوكاد. كنديرو نخليوه دي اكس اف، ابري نديرو مثلا بوتر، ابري نديرو اونغوجيستري. دونك كيما كتشوفوا ابري كنمشيو هنا وكنرجعو للديسان ديالنا، البوتر ديالنا عفوا. ابري كما كتشوفوا هنا عندنا بوتر في، هنا عندنا بوتر شيما دو لا شارج. كما كتشوفوا نمشيو هنا نديرو كوم سا، بخي نهبطو هادي هنا. كما كتشوفوا هذا هو الشيما ديال لي شارج ديالنا. كما كتشوفوا هادو هما لي زابو ديالنا. هنا هادي هي لا شارج بيرمانونت، هادي لا شارج كونسونطري. بالنسبه هادي هذا هو الكونسول ديالنا. دونك بالنسبه هنا البوتر دياغرام كيف ما كتشوفوا هذا مومون فليشيسون فليلي ام اي، هادو هما لي مومون. هذا الدياغرام ديال لي مومون. بالنسبه هذا الدياغرام ديال لي زيفور ترونشونت، لي زيفور ترانسفيرسال لولي. دونك كيف ما كتشوفوا هذا هو الدياغرام. بالنسبه هنا الخوت البوتر الفراياج ديالها كيف ما كتشوفوا هنا عندنا لي سيكسيون كما كتشوفوا. دونك هادي مجرد يعني كندخلوا دي فالور اللي هما عشوائيين، يعني باش تصايب شي بوتر كتدخل دي دوني اللي كيكونوا اكزاكت. دونك باش هذا باش تونغوجيستريه اون فورما اكسل كدير تمشي كالفيشي كدير اونغوجيستري سو وكتونغوجيستريه في الفورما ديال دونك حاولوا نونغوجيستريوه فورما comme ça. Après enregistrer, oui. Donc dirons هنا كيف ما كتشوفوا الخوت. كيف ما كتشوفوا نعاودو نمشيو هنا نرجعو للبوتر ديالنا، نمشيو هنا للبوتر. دونك هنا كما كتشوفوا هنا عندنا البوتر نود دو كالكيل. دونك هاد النود دو كالكيل كيف ما كتشوفوا هنا. دونك سيلونس هنا الدياغرام. دونك كيف ما كتشوفوا
لي كالكيل كلهم ديالنا كاين هنا. دابا نطبعو هاد الفيشي فورما وورد، كنمشيو هنا كنديرو انغوجيستري لو بروجي سو، ابري كنغوجيستريو تكست فورما RTF، ابري كنديرو انغوجيستري. دونك نديرو نون، ابري نبدلو نون نديرو بوتر 2، ابري نديرو انغوجيستري. دونك الخوت نرجعو للبوتر ديالنا، دونك نرجعو للبوتر، دونك نديرو بوتر في كيف ما كتشوفوا الخوت. دونك هنا هذا هو البلان ديكزيكسيون ديالنا، دونك هذا هو البلان ديكزيكسيون. دونك كيف ما شفتوا سي طري فاسيل انك باش تفيراي واحد البوتر ولا بوطو ولا سومير ولا فوال، سي طري فاسيل ماشي بحال كنتي في الكالكيل. يعني دابا ميم با واحد 5 مينوت ولا تقدر تفيراي بوتر تفيراي اي حاجه. دونك الخوت نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، وان شاء الله في الحصه الجايه غادي نحاولوا نتعرفوا على حوايج اخرين جداد. دونك حنا ان شاء الله اليوم بدينا بمثال بسيط اللي هو الفراياج ديال هاد البوتر. دونك كيف ما غتعرفوا دابا هاد البوتر دابا تفرايا راه كيخصك بزاف ديال الكالكيل، خصك مثلا تكالكيلي في ليلي وتكالكيلي في ليليس وتفيريفي وابري تحسب لي سيكسيون في ليلي وفي ليليس وتحسب السيكسيون داسي كومبريمي وطوندي وتشوف. يعني دابا كيخرجوا لك ديريكتومون لي ريزولطا ديالك صافي. كتمشي اول حاجه كتشوازيها لي مون اللي غتفيرايي، كتمشي كديفينيغ لي شارج ديالك. دابا حنا خدامين بالريغلومون بي ال موديفي 99. ابري كتمشي كدير لا ديسبوزيسيون ديال الفراياج ديالك، كدير لوبسيون ديال الكالكيل، كدير البارامتر دو نيفو، كدير سميتو كدير لاغماتيغ تيب، يعني كتشوازي لي تيب ديال لي زارماتيغ ديالك. دونك كيف ما كتشوفوا هنا هادوما لي زارماتيغ اللي شوازينا حنا. دونك الخوت نتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا معنا في هذه الحصه